السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قربانك باولكني أكم كتايك ينزلكم متعوبا هوني على بقباه عينت ينزل متعه نبي عليه الصلاة والسلام يتكمن عن يجز هلم يتقلنا عن هلم أوالك ويان وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعجزوا في الدعاء فإنه لن يهلك مع الدعاء أحد. رواه ابن حبان. من باله نبياتنا عليه الصلاة والسلام لا تعجزوا عن الدعاء. أجيتوا أتتمتاهتوا دعاء لاسوت دعاء باسوت حتم جيتوت أيتسيد مام أتمتاهتوا لمن فإنه لن يهلك أحد مع الدعاء. حد سب دعاء علي بهونه دعاء أقسان بهونه حتم يقودان جز لمت حتم قدات لجيز بي حتم تفات لجيز بي بالوني صادق المصدوق يهونت نبي عليه الصلاة والسلام حد كذبه لبيمو أوالكون دعاء بالمو حتم تفات لجيز بيمو دعاء باسوت أجيتو لم تجيتوم دعاء سويلو دعاء بلوت تقسو بلوتن الله فإني أكم من بالو. وخرج أبو يعلى بإسناده عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم على ما ينجيكم من عدوكم ويدر لكم أرزاقكم تدعون الله في ليلكم ونهاركم فإن الدعاء سلاح المؤمن. من بالو نبي عليه الصلاة والسلام حتى قزلي ودم منذ لا تير أم منذ تتكيتلو أم منذ بل حتى قز يتقمن ما انقز لمن يتقمنا تادو وامو تطلاتام براكبكم كمو تطولو مكو الله ليانينكم طلات اللي تطولو ياكزن ما انقز እንደገና رزق تتكسو كم رزقي بينجاه بيقبنكو بالي بمن لهون سادكو من دوبال أهون يودون يبالو يمو كده تدعون الله في ليلكم ونهاركم أروتم مالتم الله وبلوتم أروتم مالتم حنا وقتا تطلعتم بتراكبو الله دلي وبما تطونو رزقام دمو كمو بس بينكم الله إلات ميكامو بالوني نبي عليه الصلاة والسلام يقول أكو بقراوي حديث أوالكون لمن من بالو فإن الدعاء سلاح المؤمن. مكناتمك دعاء يا مؤمن مساليانك مسارك لهون إيت رزق ميس بس بديان تطلعت مي الله يا سلطان طلعت مي يطوني انا كانن بالوني اوالك النبي عليه الصلاة والسلام يا ابو يعلى الويمان ديت لانهم عادين وهم تاكلني بس ندنم يا والكوي. وعن ابي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض. رواه الحاكم وقال سيد الإسناد. من بعده دعاء بلوت يا مؤمن سب حتى مساريانك خوش تاني دمو يديني مكزونك ديني أتنا كراني كتاجين زاني دعاء مكزوي غاري تارن يعني ينزانكو لك دعامي
دين هنكون يعطناكراني ينزيانا بالو ونور السماوات والأرض دعاء بلوت بسمين بدتم نورا سبي فيا أنجاتي الآيان تبوزي زيك الآيان بسمين بدتم نور عشان الله بالوني نبي عليه الصلاة والسلام أوالكم أكون بيتاي حديث من دون وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء أكرم على الله من الدعاء أكون من بالو ليس شيء بالله يتكرم يتكبر جز الله بديت لإن عجيان جز تدعو بلدان إيلم حتى مجزي يروري جز دعانا بالوني نبي عليه الصلاة والسلام عليكم بعد يدونا وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد فليكثر من الدعاء في الرخاء رواه الترمذي ترمذي أكم بوالكوي حديث من بالو من سره يستستي سب يكشانس يكش سب لمن منه بتمكي وقت بزيجنتك وقت بوزجز بجيزبي وقت ناتو بمتأبي وقت يتوقع سيد دعاء الله كملي سماي يكش سب فليكثر الدعاء في الرخاء يكش سب مناش أكو بدوريش نتك وقت فيا بمتشوتك وقت حتم مكات بيلبي وقت بل لدعاء وقت بل لدعاء لمن تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة يلون بعد اسمه أكو جنا بمتشوتها وقت بدوريش نتا وقت تعالها تشاتال بوز بمتقبيها وقت بمكاتا وقت زي الناس بمتقبيها وقت الله يشلها أنا بأي وقت بعدون أعلكم أكو إنا هندي هاد سب الله أنت أوساني ميكاتي زيزبي تي تانت تي كات أدون ميكات بيلا بيلا توكس جن الله يلاني من جزن بتركبهم توكسو بيتمشيمون توكسوتنا عندهم بتمشيم وقت بلت وكسونيا يريد دمو بوزجز بجيجبين وقت بتمكاب وقت كمو مجيجينكو ما هو يتوقسكو من جنس ما هو ولا بلتمكي يسبولد بلتمكا إلا توكس كنت وكسوت على بي ሁለም ግን ቢትመችንም በይትመችንም ዱሬሽነት ቢመጥም ባይመጥም በላም ንዕመ ቢነብረንም ባይነብረንም ጡሶቲ ግዴታን መስጃጉ حتى يأتيك اليقين موتي مطاني دوستنا جاكل تيموتي لك ربي موتي جيغوت لك هني جن جاغو حتم دعاء عنو تلاتكيشن بعدوني نبياتن يودوني عليه الصلاة والسلام الدعاء هو العبادة دعاء بلوت عبادانا يسب ولد الله يخلق علم جزن لعبادة ليد جزوي تيد جزوي يعني وسط حدي من جزن دعاء صوتن الله انتو صوتن وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين لمن يا دعاء قمك عبادانا الله إيزازان ودعوني بالان إيزازان سلاس سجدو زكاة أوتو صدقة أسو صوم من صوم منو يبالمكو دعاء أسو توكسون بالاني إيه ودان بقراني عندنا دمو دعاء يعني سب يتكيت لي أنجز من هنا أكو موالك بقرات هونوني دعاء يعني سبت وهن
جيسا بجران مادين ما هو بعداني أولا كان سيدخلون جهنم داخلين دعاء الله يقرنا وعن ثوبان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد القدر إلا الدعاء ولا يزيد في العمر إلا البر وإن الرجل لا يحرم الرزق بذنب يذنبه رواه ابن حبان والحاكم قال سيد الإسناد من بالو ثوبان الله فياي بلا يبدد النماني نبياتنا عليه الصلاة والسلام ينكو بعدون قدري الله أنقلتين بالفي يوتكم بنكو الله يقدر يجز تدو أبل يكنب لها انجزيلا تدو أبلون يكنب لها انجزيلا دو يكنب لها ولا يزيد في العمر إلا البر ها إذا ما يقدر انجز دمو إلى نبر فيجز بيهون انجي حد سب إذا ما يقدر يعني في بلتي عين الله ودان بلتي عين فياي بل يوهان إدمك يقدر النيان بالو حد سبب وإن الرجل لا يحرم الرزق بذنب يذنبه حد سبب رزقك يقك هاي رزق الله يقدرني رزق حرام بيان بمن وانجل باسوتك الله يقدرني نار رزق حرام بيان إلى متني إلى ركبي نبياتنا عليه الصلاة والسلام بقنام حديث من بالو رزقي لو نمسب تكتبني يعني. رزقك سبيتي كش قنام بعديدا ميشي رزقك تي كش يعني يبزا رزقي ميشي كش يعني بالو رزقي ميشي كش يعني أين على هذا حبي كش يعني صبراني بدقوبلا يركب يعني متى ترزقك الراكبة رزقي نشتيت بالا رزقك شاوتيد ودا أمريكان يدان ودا سعودي يدان قنا إيتيدان رزقي النشان الله أنت قنا الإسلام يقول تيامته رزقك على النشان هل تاي رزقي حلالي هون رزق الله كتب يا تقوبلا رزق متوت كذا بصبري وهذه متجاكن فرقوت تونياني حرام يجز نكينجز بهونا وانجل يعني ينجز بهونا يبطي رزق يهيد بمانا يسجان بعد النبي عليه الصلاة والسلام أوالكون لا يغني حذر من قدر والدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل من بعد النبي عليه الصلاة والسلام تقدر الله بوسناي سكوت ملاقل عملك توت ملاقل يكسئت بيقبي الله يوسناي جزم توت كلكر جنما الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل دعاء بيون لو ورد ميتك مان لو وردان ميتك مان لجيجي بها ميتك مان كالتك مهان جنا تئير اللي متبحانا مي يتك مهانا بالو وإن البلاء لا ينزل فيلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة سبحان الله رواه البزار والحكيم نبي عليه الصلاة والسلام من باله بلاء من قدام بيغن باتا يتوسني بلاء مصيبة يبتا تيورد أتتانيا هاي الدعاء افتدروا وتا بلاء افتكل وردا يعتن إثليمت أتيت وقسكي دوا وتا بونج الراكبوني كوش كان أنجا جفرني لان بلاي إلا وقفر أتشك ولا تيبلوت إثمتاو قالون إيه ميبلون نتيداو بيبلون لنور دبين جفرن إلا وقفر ها كنتيت كدا كتي كيامي كان نام إلا وقفر قفر سربك هن وقتها يكيامنا نجاو هانكم يدرك كلا
بلعمي تورد بها أتبطوك اسكي دعاء بوها مكنات دعاي وطرين زين هاي مئلورد دعاء متيوج هني بدعاني بركة بالون النبي عليه الصلاة والسلام يقول حددتنهم دمو من اللون دعاي قوت ركبة قوت ركباني شكالين أمجاي قفلين جبالين لبلاعي لمصيباي إلى وقفر بالين دعاي قوت الله يباني هني حمداني إلى حمدتي عشي حدتي يتفنات ترتتي بناني ألم بناني تبت بمشي در تكتلات أنقطنا وصلنا بده هونايت بكلم جزء سلطان بلوت تيد لا يتكنا بدلنا يعني بالوني نبي عليه الصلاة والسلام يا والكون من بالو نبياتنا عليه الصلاة والسلام صلوا الله من فضله فإن الله يحب أن يسأل الله دوري الشانسة توكسوي ديدل توكسوي الله توكسوي ودانا تسليان بالو وأفضل العبادة انتظار الفرج رواه الترمذي يا عباداي ديدلك مرتك من جزن انتظار الفرج من جزن فرج بلوت يا ربي بيجين عشان هنكش أمتى وددن أتودن فينتمي وابن بعد تيت أوكسي نبروتي لمن فرجات متعنان اللي كيره فرجات أكم حبت متعنان أكم فينت متعان أكم بل نعمة ركبة وباليني تيت أوكسي كيروتي وهاتا يا عبادة هل يتقالك يروريك بالوني نبي عليه الصلاة والسلام أوالكون معلوم من فتح له منكم باب الدعاء فتحت له أبواب الرحمة من بعده عبد الله ابن عمر نبي عليه الصلاة والسلام منكم بالأوالكون تاتو مست يدو أبر يتكفت النسب يا أحمد بر تكفت لبلوتن بال يدو أبر يتكفت النسب يا أحمد بر تكفت النبال وما سئل الله شيئا يعني أحب إلى الله من أن يسأل العافية حد سب الله عن بيتوتي توكسي الله تصل يعني أفريد تقبل يعني بلكو درجة عجيز يعني من التوكسين أن يسأل الله العافية فينتي وابين فينتي كمبلين فيا أشين بفينتي أي متقبين هدم جز بعدين يتوكسي جنا وهاتي يتودان بالو أولك وقال صلى الله عليه وسلم إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء دعاء بالوت بال لورا دمي لنسي همي مصيبة يتكمان لنسي همي للجيز بهمي يتكمان بال أتم يالله باري أرتش بالوني طر هذا رأيفني بمو دعاء أسو دعاء توكسو بالوني أدرى بالون نبياتنا عليه الصلاة والسلام بتلاقي بتاع رمضان ماني يتوكسنياني يوبيا بيلاني وقت هذا جنيا لنيان ماني أتجنيا وابن لنيان منجزن يوبيا بالاني بيتوكساني وقت إنام توكسوت على بنا أبلوت إن الله حي كريم يستحيي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين من بالو سلمان الفارسي باولكوي نبياتنا عليه الصلاة والسلام منكم بالو الله قراقرن ترن الله هنك تتكان له حد سبب إنجك نقلاني يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي هنك أشيني هن أشيني هن أشيني بالاني بتوك أسي
بينجك حد قست تكتان بي ليكنا بلاي يمالان الله قك يمالان سبحان الله يمالان إنجك نك على حد سبتوك أساني يتوك أسيجز بينجك تكتانني تيتك إيه بلاي بلوت يمالان لقيتاي تتوكسو إنجام نقلو بلوتي لين إنجام نقلو نتوكسو حتى نقلينا إنجيلا من جزن وفي السماء رزقكم بعد الله رزق أم بسمين سعدا سمي لا لقيت إنجام وينكسو توكسو بعلاني الله سبحانه وتعالى أوالك لقيتاي يما اللي ينجز بهونا لم إنجينا نقلنا لتوكسنا الله بدي وبنا رورنا تكساكو تالو طلبنا أكم من بالو أن يردهما صفرا خائبتين حتى ببادو ونا بونا إلى وكنا بلايين بعد الله رواه أبو داود والترمذي وحسنه وابن ماجه وابن حبان والحاكم وكان صحيح على شرط البخاري ومسلم تهولم تمسلم تبخاري تهنتا يتصدقز إن الله رحيم كريم بعد بقنا حديث دمو أنس بن مالك باستلالفوي إن الله رحيم كريم الله روحهن ترن يستحي من عبده قل لك إنجك نقالتي توكسي ماليانا بال أن يرفع إليه يديه ثم لا يدع فيهما خيرا إنجنك عليني بتوكسي بينجي هتستكتها يعني بالله تيتك إيه بلي ليك نبلي يماليانا في جزوبيان بلوتنك ما من مسلم ينسب وجهه لله تعالى عز وجل في مسألة إلا أعطاها إياه إما أن يؤجلها له وإما أن يدخرها رواه أحمد بإسناد حسن من بالو أبي هريرة أكم بعتلا في حديث حتى مسلم ياللهن اتزور بالاني دوأتي توكس كو وابن يا ربي أشين كله جز بينجنا بعد توكس جنا الله بمن عينات هنت الدعاء تيتقبل لاتك تيتقبل حتى ملاتك من علبات جن بكشي كم ويطات فاني يوبه يسالي جز أكوبه بكشي دمو ياد قبلني عن لريركا بالوني أوالكم ياد قبلني عن يقيام أيام بلكا تيانسبي هن دو أيام تدبليني ولا الجنة القبا يلي بان الله لقيتاي ياد قبلني عن بكشي يبا بقنا حديث من بعده عبادة ابن الصامت يلو إيمان صحابة باتل على في أكم نبي عليه الصلاة والسلام ينكبالون قال ما على وجه الأرض مسلم بدت يعني سبب حد مسلم دعاء يعني ينجز بهونا دعاء باشي إلا أعطاه الله تعالى إياها أو صرف عنه من سوء يبالي يجز ويوبان وين دمو بوها دربت بياني بوزا جزا يكنب للنيان بال مثلها ما لم يدعو بإثم أو قطيعة رحم جن هن يجز فهي جزا توقسين جن بلوني زرب قوتوت يتوقس جنا الله إلى تقبله وانجلا أقرن بالي يتوقس لهونا جنا وائلون الله بيودياني جزت وقسين جنا عبادة وننياني اللهم كمو متقبل يعني بالوني أولكم ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى الثلاث حد سبدؤتي يعني زرق وتوت بلبي جزا وانجلا نكبلونا يالان تشيشت جز إلى الف بعد إحدى الثلاث
تشيش تجز حد يتيرك بلادك إما أن يؤجل له دعوته وين يتوقع سيجز كم يبان بش بعد الدنيا وإما أن يدخرها في الآخرة وي الآخرة تقول لنا مجازين أستاذ تقول لنا يرير مجازين كيفت وليني بمجازين يسبسب الدعاء متيني بميزانات قبله هن وقتها أجرك ثوابك يبزلنا بقى جنة قبوت مك وإما أن يدفع عنه من السوء مثلها وي هوشتي بالونا بو هدر يمزعني مصيبة بقى يتقدر بي وي أروت وي مالت وي قنا وقت ديجيج بي ناري مصيبة باني يدوا يكنب لنا أنا أبعد نبياتنا عليه الصلاة والسلام قالوا إذن نكسروا قال الله أكثر هانك بالو قن صحابة بتاعي من بال وهانك بهونا بلدوا علاشنا لابزين أبال هن وقتا وهندم من بال النبي عليه الصلاة والسلام الله أكثر باب ذاك طول الله ما يبزن كان بال الله ما يبزن كان رواه أحمد والبزار وأبو يعلى بإسناد صحيح بس هي حديثهم إني أوالك يعني وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نزلت به فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته من بعده عبد الله بن مسعود نبياتنا عليه الصلاة والسلام من قبال حد سبب زيغنا تيجي جبي لهونا جنا وين ما نمكات بده بجي جبي هن مكاتا بس بدر باوردي هاي تزمكاتا تبتنك النبا بس بدر بلوت إبلو إن كانينيان إبلون إن كانينيان ليبلو يبدأو إبلو يجيجينيان بالاني سببت ميني بس باورديتا هاي تتي مكات حتى زيغنا تنبيون إلى نكني إلى قفريبا ومن نزلت به فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو عاجل حتى مكات جيجي بياني جنما الله نقلني عن بالاني يا الله عن إزوراني الدعاء يعني جنا نقلني ببالا سبب التمين يسب إنجتانج الله كمو رزق يا متنا يعني عاجل بال كم بعد الدنيا درا متنا وين يريد تادبك رزقي يمتنا عنك يعني النيان بالوني نبي عليه الصلاة والسلام أوالكم سبا كجلوت جلول المصيبة الله أنك كجل له نجينا كم ركبين بلوت رواه أبو داود الترمذي وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرما أبي ذر يلو من صحابة بلنم الله يودد النماني من بالو نبياتنا عليه الصلاة والسلام هتاي حديث القدس الآن بجبريل أما كان ينتهون الله يكشي لا نبي بقلب ما في السنوما من بالو تعالها يا تكيبلون يا ولا كوي حديث الله ينكلان سبتاو يهيك ولالو إيه حتى زل موتا تزلال موتا بقى جدر حرام أشياء حتى لو بدل أتومم باتومم در بقولتام حرام أشياء حدم سب حد سبا أي بدلي بالونا والك وجعلت بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي بل بوشتنياي كوي هيك قلالو كلكم ضالون إلا من هديته فاستهدوني أهدكم كل ما أمو بتأماما سأنقالبمو أمامكم أنقاي دلامون إيه أنقاياتي راوي سبتيكر إيه يا مراوي سبتيكر إيه قام ميراني بلوت أكسون يمراه ما هو ها أنقاياتي رامو يمراه ما هو بالاني يتوقسكمون لهونا نجن يمراه ما هو إلان
أكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسرته فاستكسوني أكسكم يهيك والله لغة كل ما مو قرين أمتي دومو قرينكم إيه على بسكوي سبتيكار ألبسن بلو توكسون يا لبس ما ها يا لبس ما أكم من بالا كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يهيك والله كل ما مو رحبن يانكو يريبا مانا ها إيه يا بل أوي سبتيكار أبلان بلو توكسون يا بل أماو كل ما مطعم مانا إيه أسجي سبتيكار أسجن بلون تسالون يا سجن ماو بالوني الله سبحانه وتعالى هن يا والكان يهيك والله بالكم إنكم تخطئون بالليل والنهار كل ما همو أروتم مالتم تعطفهم يشلاو على الله تعطفوا مستدفع تعطفنا تعطفهم وأنا أغفر الذنوب جميعا تعطفهم كشلاو يعطفهم ويهلم حتى من إيه ميرمو هني ونجلام ملا بل ميرمو حتى بدأت تلتقراك لكم لن نبركم لماركم من إيت لا دكمكم إيت ها لفركم إيت فاستغفروني أغفر لكم أكم للا تجنكم بكشيم كوهي دجن بلوني توكسون إلى الله يا عبادي إنكم لن تبلغوا دري فتضروني أتم يهيك والله إهنا يبدل يا وبعموني ها وطعموا بتردوا حتى بتبدلون اتجيبون حتى ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني إيه نتقمع وباموني بتتعقلوا بتوتوا بتردوا حتى بتتقمون قاقان تتقمون بلدان اتقودونهم اتتقمونهم قاقنام تتقودوكم قاقنام تتقمون بعد يا عبادي لو أن أولكم وآخركم أتم يهيك والله كل ما أمو يفتي نسب جمراني يريد مجمرة كل ما أمو حتى يا نبياتنا عليه الصلاة والسلام يهنكو ترتبات بريدك قلب إنزموني بتتقوبل إن بتززونيا بال منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا به شمنت تمد بالنيان قزيلا حتى مد بالنيان قزيلا قاقنام تتكمون بال يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفضل قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا من بعد كل ما هو تعادم جمراني ناري تافتي سب جمراني يري رمجاك خلقي كله تسبسباني كل ما هو ياد أنبيو يبالن سبق قلب بتنزو وي يا شيطان قلبه إنزموني كل ما هم أنبيو بتبلوين به شمنت تمجز يقول دانيان جزيلا وست بنيان جزيلا حتى قاقنام تتقودوا بعد يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان منهم مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المقيات إذا أدخل البحر أتم يهيك والله دوبا مؤمن ساي يهيك والله دو سمام من دوبا ها تمجمرة تافتي سب جمرة آدم جمراني እንደገና ታየሬ ይጃክ ያለ خلق سب ሁሉም ከተስበሰባኒ ሰበን ብቻ ታይሆን ጂን የሚተስበሰባ ጂን የሚምካል ጂን ሙእሚንም ካለስ ያው ጀነት የሚገባን በላክ ተስበሰብኩ ሆኔ በፈትት ሁሉም አም ተስበሰብኩ ሁሉም ከ የከሸይግዝ ፈተፈተን የነየታኒ እንደግዝ ዋበን ባለ ቢጦክስ ሉሉም ከየነየተ ይፈለም ብሎበይ በኤታለ ረህመት ሀተም ይጎልብኛን ጊዜ ለባል ሀተም ጥይተም ጊዜ ምናልባት ለጎደለብኝ ባል ምናልባት
እንደው ይጎልብኛል ትልብለም መርፌቴ በባህሪ ውስጥ ጤፌት ያወጦተ በቁድሽ ተንዘቱ ጻቲ ማየ ተንዘቱ ጻቲ ያላና ለጎደለብኝ በሎን ባል ምን በሎትን ከአጥም ይጎላን ጊዜ ለበሎት ጦክሱን የራህመት ፈትነ በሎትን ከስ ሐድ ሰብ ቲጦክስ ንየካ የሙተንኩ ያላህ ራህመት የባህረኒኩ በባህሪ ጤፍ እንት ያመት ቀድ ያመት ሐዲ ሚዳኑ እንዘቤት ጀሪካን እንዘቤት በርሜል እንዘቤት ቦቲም እንዘቤት ሁሉም ከየንዘይ ግዝ ሜል አመጫን በልዳለ ሃይ ባህሪ ጌታ ተሚጎላን ጊዜ ይላል ያላህ ራህመት አንኩን ባልወኒ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም አዋለኩ በመጨረሻ ከመናባዱ የሌላይ ያ ኢባዲ ባል አቱም ባሪ ያርቺ አቱም ይሄ ቆላሎ ባል አቱም ብላሙት ያሽ ሞተት ብለ ሁሉም ይሄን ቆኔ ሆነ ምን አላለሁን ተሳልኩታው አድጎበልኩንኩማው ቃትኮ አድጎበልኩንኩማው ማለት የሌላ የቂያማ አያም ያንን ሞተት ብለ ያስረክበማው ማለት በይታይ ወቅት ፈየግዘ የረከበ ሰብ አፍሪያትሪሽ ሰብልከ በሎት ያለብ ምን ግዝን فليقول الحمد لله يبل ያኑ ዘይ ሰብ ኢንኩ ያስከፋያን ግዝ የረከበ ሰብ ወይ ብልከ ያነሰቢ ሰብ ደሞ ምን ሆኖ ጠለቢ ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلى نفسه هي ما توسع يجيبها نفسا كهي مطلبي قاقني أطفاه نفسي لي يمكن يشيناش تبي الأوطاشيناش إن الله في بلا ركبناركو يدستناركو أفليناركو أشتهينكو قوداشيناش تبال نفسك بلدالي حتى موت إلى بي يبالوني نبي عليه الصلاة والسلام عليكم تعدا هني باخيرة للدستي باخيرة أفليني نعمة اللي ركبي كو أكو هابن بلوت أكسوتن الله بتوق أسو يوبن باو بالان يوبن باو تأكسون بالان تأكسوتن ليابن أنا لياسسنا ليالبسنا سبي ታገለነ ቃን ለፋኒ ይረክባኔ ግዘ ይሄ ታገራሁን ያውላል አላህ አኩም እንደው ሰመነ ቃኒ ፈያይ ብላኛኒ እንደው በውሽትም ባድ ተምኪና ረክባኔ ሰበቅ አላህ ሺና አላህ ያውደደና ያትዊደና ላውጂ እንደቅጨ ባቀረብኩም አላህ ለባለግን ደሞ ገናም ሐዲስ ይንዛሊ መጭንኩባ ሐሊጃጎ በፈየ ሁኔታ በተምኪን በደስታ ቂሮን ለገናሚ ይጀጃነኩ አሱ ሀቢ ትጠቀማኔ ትትግላለላኔ አላህ ያሺና ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ